فهمتش علاش النور يقدرني يقرا لي حسابي ويحتاط مني؟ يحتاط منك يا اخي سي النوري ما عندوش فيك الثقة. ça dépend انت والمصالح، نهارات ايه ونهارات لا. توا نجم تتعلم فيسع انت ولا لا؟ سي صادق RPG الدبوز. كل RPG ما كفاتش، راني جبت tank. حاسير وانا نحب نعطيك فرصتك وهاك ريتني ما نتكلمش في الفارغ. يرحم والديك، صحيح انا مانيش كيفك في الافاريات وتنجم تقول اللي مخي على قده، اما نعرف اللي ما فما حتى قطوس يصطاد ربي. شنو المطلوب؟ الطفل اللي توفات صاحبتك كانت نجم تعمل حاجة باش ترجعها، تعملها؟ انا ما نجمش نرجعها وحد ما نجم يرجعها. ايه ما انا حسنا نجم نرجعها وهي تحب ترجع لي، اما اخوك هو اللي متعرض لنا. داير ما فهمتش علاش مكبش فيها لتوا. مرته. ايه انت في بلاصتي ايش تعمل؟ سي صادق تحكي على خويا راك. كيما هو اخوك كيما تنجم تولي راجل بنتي. يا اخي عندك بنيه بخلاف عمر؟ فضلي حكاية خوك ونخرجوا الناس الكل فرحانين. تو هذا همة شكون؟ شنيا؟ الأولاد كي يحبوا يفضوا مشكلة شكون يعيطوا؟ مراة ينطروا لها بورتابلوها لشكون تجي؟ الأولاد مفيد؟ ايه ومن بعد؟ تبدلت أباير. لا تبدلت لا شيء، كلها تحب تحير اسمها ما تنجمنيش. ما تنجمنيش أنا. أما أنت خويا من اللي وليت نهرش عليك. في همتنا مرجلين، أما راهو خرجونا من التيرا متاعنا، ما يكوروش كيفنا يا صاحبي. شنو هي بونيا بار حديد ولا طرف كزاز قدام كلاش و RPG؟ RPG تعلمت تزيد فيه؟ اللي نحكي لك فيه ريتو بعيني، برشا فلوس، برشا سلاح، عبد ضربه متوخر قدام حد شيء. الصادق المدة هذه مطفى عليك الضوء خاطر عنده برشا مشاكل، اما والله كان يركز معاك بالفلوس بالرشوة بالسلاح باش يفسخك باش يفسخك، ووقتها والله كان طلعوك المدفون سمي وسلكناه. شنو؟ خايف عليه ولا على روحك؟ عزوز. شنو المطلوب؟ نعيش خشمي في التراب؟ لا خويا ما يساعدنيش، عشت راجل نموت راجل. تكذب على روحك، خاطر لا يهمك لا في خشمك لا في رجوليتك. انت مشكلتك حسنه. شنو ما تجيش؟ مرتي حلالي. وشنو فاتك تموت على خاطرها؟ شنو اللي فاتك نعيش بلا شباك؟ يا اخي لا الدرجة تعني لك. بارم يا اخي لا الدرجة تعني لك. لا الدرجة واكثر. باير انت سيبني. أما إذا كمني كيما حبيت المرة اللي فاتت مع عمر. بدر والله لا زكمتك لا شيء، حكاية ياسر compliquée. تو أنا بالنسبة ليك شنو؟ برشا حاجات. معناتها تحبني ها؟ طول هكا؟ علاه عندكم انتوما كي بدا واحد مرتاح مع طفلة كيفاش يعمل باش يسألها تحبني ولا؟ يسألها تحبني ولا لا؟ ايوا انا قلت لك؟ اش يضحك فيه؟ تقول فيها كل بحاث. شوف ساعة عندي البحاث لازم تخرج منه. يا اخي بدر شبيك ولا لاباس؟ ما بيا شيء والحمد لله، ما انتوما يا خويا ناس. ناس شنو؟ برس امك جاوبني على اللي سالتك عليه وبعد تو انا نجاوبك. بدر توا كان جيت ما نحبكش نعدي معاك الوقت هذا كل. شبيك سكت؟ اي شيء. وانت تحبني ولا؟ ما عادش نعرف. ميرسي. بالله فهم كي تبدا تحب واحد وتبدا عندك فيه ثقة تحكي له على كل شيء ولا؟ اي normalement. اسمعني انا normalement ما تمشيش معاي، اي ولا لا؟ اي بالطبيعة. هذا هو طلعت كذاب. يا اخي فاش كذبت عليك؟ صادق طلب مني مزايا. صادق طلب منك انت مزايا؟ اي نعم، مولا التاج يحتاج. الصادق جاني وطلب مني مزية كبير وقال لي كان تفوتها لي نعطيك بنتي وتولي نسيبي. يا اخي انا قلت له ما نجمش خاطر c'est déjà عندي شكون. يا اخي c'est déjà طلعت انت بنته اللي جابها في الحرام. وزيتك حاشم بيا خاطر جيت في الحرام؟ مش صحيح، تعرف اللي مش هذه مشكلتي. اما انت بيرك غارق، ولو كان جيت تحبني بالرسمي ما تخبيش علي. بدر حاول فهمني يا منك، فما حاجات اقوى مني. قاعد نفهم اللي انت تخبي وتكذب عليا وماكش صافية معايا. بالزز والله بالزز بدر، علاش باش نغر بيك؟ طامع في فلوسك ولا خاطر نحبك تعرس بيا بالسيف؟ الدنيا ما هياش كان فلوس، لو كان الدنيا جات كان فلوس راني مانيش بهذاك. انا راني نحبك وعمري ما حبيت بكي، كمان انت زاد ما كاركش خبيت علي. نو يدخل ادخل. الحمد لله صاحبي. Bon c'est bon باهي. برجولية عمري ما كنت نتصورها باش تخطف. ما بخاطرك جبان وطرطور. يا خويا انا خواف جبان طرطور اللي تحب انت، المفيد صاحبي عنده قليب ورجل. يا عم بوزينك. يريد مامستك. بحثوك؟ اي بحثوني يا ودي، يمكن 14 ساعة على بعض. اي ما قلت شيء. كلمة ربي ليه. هاك انا تحب تقول لي بالصرافق والشلابق وما قلت شيء؟ والله لا صرافق لا حد شيء، سألوني على اللي صار جاوبتهم سيبوني، تي بالعكس زادوا هزوني لطبيب نفساني جرة الصدمة اللي جاتني. مريكل. والحساب هذاك هو. اي هذاك هو. إيه معناها انا بايتي 50 مليون. ايه 50 مليون. إيه وفلوسي وين؟ صبيتها لك في البنك هاكا حليت لك carnet. امان نحكي بالرسمي، فلوسي وين؟ يشتو وين هاكا في الدار الداخل. الحمد لله يا ربي، الحمد لله ينعل بو الفقر يا عم بوزينك. يزي قداش تتمجدق. يا دنيا تلزينا غيرك سات علينا الظروف وبنادم ملهوف اتبعنا وتشرينا. كل قلوب كي تعمى ما عاد تشوف وبنادم ملهوف. يا دنيا يا زينة حنن القلب علينا وروف، كان تعمل معروف يزي ما قاسينا، غير نشوفوا الايام الزينة. خبينا الدمعة في تبسيمة وقلنا غدوة يجينا نهار جديد، قلنا غدوة عيد وتفرح اللميمة، وغدوة مستقبلنا مش بعيد وما تتبدل والفقر مش جريمة. حكمتوا علينا من بعيد رميتونا ورا الحديد والدمعة في عينينا، ياما وياما ليالي في الظلمة بكينا. يا دنيا يا زينة يزي ما قاسينا، يا دنيا تلزينا ما يتلام علينا، ربي الحاكم فيك وفينا. ياما بالرجل مشينا ولد المرا غالب ومغلوب، مش اللي معبي جيوب تكرهنا تحبينا، ياما ثابت فينا قلوب وذوبنا قلوب، والحاضر ماضينا والمستقبل ما يخبي العيوب، غير يا بنادم توب وما يتلام علينا، ربي وحده هو الحاكم فيك وفينا. يا دنيا تلزينا.